السلام عليكم ومرحبا بكم في الدرس الأول من سلسلة الفورماسيون اس كيو ال نيفو 1. هذا الدرس إن شاء الله غادي نشوفو كيفاش يمكن لينا نكريو اون باز دو دوني et une table via PHP MyAdmin et en même temps via le Heady SQL. Donc ما نضيعوش الوقت وندوزو لا براتيك tout de suite. Donc على بركة الله. إذا نمشيو للوامب ديالنا اللي غادي يكون ديجا ديماري، سينو إلا كان عندكم بالأحمر مالكم إلا تكليكيو على Restart All Services ولا Start All Service. دونك إلا كان عندكم بالخضر نمشي سيرو بي اش بي ماي ادمين، لونسيو بي اش بي ماي ادمين اولا سيرو النافيغاتور ديالكم وما عليكم الا ديروا هنايا لوكال هوست سلاش بي اش بي ماي ادمين. فوالا هذا هو بي اش بي ماي ادمين، تيلعب الانترفاس ما بين ليوتيليزاتور اي لو جيستيونير دو باز دو دوني اللي هو الاس جي بي دي ماي اس كيو ال. دونك نتوما في الاول ما يعطيكمش هاد لي باز دو دوني كاملين، يعطيكم هادشي فيت خاوي، غتمشيو تكليكيو على باز دو دوني ومن بعد غادي ديرو هنا ان نون ديال لا باز دو دوني. هنا دابا غنديرو لا كرياسيون دو لا باز دو دوني. لا باز دو دوني اللي غنخدمو بها نسميوها باغ اكزومبل فورماسيون تيري اس كيو ال، وهنا نديرو كليكي سور كريي. فوالا غادي تلقاو هنايا لا باز دو دوني ديالنا فورماسيون اس كيو ال. كيما قلت لكم نتوما ما غاديش يكون عندكم هاد لي باز دو دوني كاملين، غادي تكون عندكم غير فورماسيون تيري ديال 8 اس كيو ال. Donc la création de la base de données درناها manuellement. غادي ندوزو ونديرو حتى la création ديال une table manuellement. باش نكريو une table في هاد la base de données ما علينا الا نكليكيو على le nom de la formation ديال la base de données. فوالا هنا غادي نديرو le nom ديال la table غنسميوها par exemple personne. La table اللي غادي يكونوا فيها les informations على les personnes. شحال خاصنا يكون عندنا من كولون في la table personne. Par exemple personne غادي نجيرو فيه le nom, le prénom et l'âge. وكذلك يكون عنده ان نيميرو اللي تنفرقو ما بين بيرسون و بيرسون اللي غادي نسميوه من بعد البريماري كي او لا كلي بريمير، غادي نشوفوها ان شاء الله من بعد. دونك كيما قلنا خاصنا 4 كولون ولا 4 شو. كليكون سور اكزيكوتي من بعد بي اش بي ماي ادمين تيجينيري لينا 4 كولون هما هادو. كيما قلنا بان اللون ديال لا كولون الاولاني غنسميوه اي دي باش نيدونتيفيو شاك بيرسون. Le nom de la colonne تانية غنسميوها le nom, la troisième colonne نسميوها prénom et la dernière غنسميوها âge. بالنسبة l'identificateur سيكون de type entier غيكون un numéro donc غيكون de type integer. بالنسبة le prénom le nom غيكون varchar يعني قد يكونوا فيه des caractères et قد يكونوا فيه des numéros. La même chose pour le prénom. l'âge خاصو يكون entier نون انسيني. دونك هادشي كامل اللي تشوفو هنا غادي نشرحوه ان شاء الله اون ديتاي، غير دابا خاصنا ضروري ما نكريو اون باز دو دوني اون تابل يمكن لينا نخدمو عليهم اولا يمكن لينا اكزيكوتو فيهم دي كويري اولا دي روكيت اس كيو ال. اوكي دونك هادشي كله تنديرو دابا مانيويلمون، من بعد ان شاء الله في لا فورماسيون غادي نديروه بالكود. دونك كليكيو على سوفغاردي. هنايا ضروري ما خاصنا نديرو لا تاي ديال شاك شون. باغ اكزومبل ايدونتيفيكاتور شحال خاصو يكون فيه من كاركتير، دونك سوبوزون نديرو فيه 8 شيفر. لو نون نقدرو نديرو فيه 50 كاركتير، لا ميم شوز بور لو برينون. لاج مكاينش شي واحد غادي ديباسي باغ اكزومبل 100 عام ولا 992 عام، دونك نديرو 3 شيفر. دونك كليكو على سوفغاردي. Voilà, la table ديالنا تكريات avec succès، ها هي سميتها personne. دونك هاد personne normalement il est vide، دونك خاصنا ضروري ما نديرو فيها des insertions باش نقدرو مانيبيليو ونديرو فيها دي requêtes SQL. دونك غنحاول نديرو انسيريو فيها des informations اولا des données. دونك غنمشيو نكليكو على insérer. دونك هنا غادي نحاول ندير دي لين دي دوني هكذا بيدون باش نقدروا اكزيكوتي دي روكيت اس كيو ال. باغ اكزومبل ليدونتيفيكاتور الاولاني ديال لا بيرسون الاولاني غيكون هو 1، لو نون ديال لا بيرسون الاولى نسميو ابراهيم، لو برينون هو محمد، لاج نديرو ليه باغ اكزومبل 30 ans. لا ميم شوز بور لو دوزيام خاصو يكون نديرو فيه 2، ليدونتيفيكاتور هو 2، لو نون نديرو هو سمير ولا نديرو حمداوي، وفي لو برينون نديرو كمال. لاج نديرو ليه 32 ans.
cliquez sur exécuter. Donc les lignes هما تانسيراو ليا غنمشيو نكليكو على افيشي باش نشوفو لي دوني اللي كاينين دابا عندنا في لاطابل ديالنا اللي هي سميتها بيرسون. ها هي لو نون دو لاطابل. دونك لي زانفورماسيون اون لي دوني كاين هما هادو: ابراهيم محمد 30 طون وحمداوي كمال 32 ans. دونك هذه الطريقه اللي نقدروا نديرو باش كلينا نكريو اون باز دو دوني اون تاب فيا بي اش بي ماي ادمين. هادشي كله درنا كما قلنا مانيولمون، مي غنقدروا نيكزيكوتيو هادشي ان شاء الله بالكود وليني من بعد. دونك كانت هذه الطريقه ديال بي اش بي ماي ادمين. نمشيو نحاولوا نديروا هادشي هذا بالهيدي اس كيو. غتشوفوا تري سامبل كو بي اش بي ماي ادمين. دونك نورمالمون غادي تكونوا ديجا انستاليتو الهيدي اس كيو ال. غادي يعطيكم هو هذا الايكون ديالو. اوكي، دونك غنكليكيو على اوفرير. يعطينا لي باز دو دوني اللي عندنا. نتوما في لو كاد ديالكم غادي تلقاو اون سول باز دو دوني اللي هي اللي كرينا دابا توتالور، هي فورماسيون اس كيو ال. الا حليناها غنلقاو لا طابل ديالنا اللي بها بيرسون اللي فيها لا ستركتور اللي درنا الاي دي لو نون برينون اي اج. الا كليكيت على لي دوني غيعطينا لي دوني ديالنا. دابا غادي نديرو هادشي هذا، نحاولو نسوبريميو هاد لا باز دو دوني وغادي نديروها عاوتاني من جديد بالهيدي اس كيو ال. دونك باش نكريو اون باز دو دوني بالهيدي اس كيو ال علينا الا نمشيو للوكال هوست نكليكي سور كري نوفيل باز دو دوني، وهنا نديرو لو نون ديالها هو فورماسيون تيري اس كيو ال. اون كليكون سور اوكي. من بعد غادي ندير غنمشي لا باز دو دوني، نحاول نكليكي على بدروات وندير كري نوفيل تابل. هنايا غادي ندير لو نون ديال لا تابل هو بيرسون، وهنايا نكليكي على اجوتي ونديرو لو نون ديال لو شون الاولاني اللي غيكون انتيجر. لا تاي قلنا غتكون هي 8. من بعد نكليكي على اجوتي ندير لو دوزيام كولون لو دوزيام شون باردون ولا دوزيام كولون غادي يكون في varchar غندير فيه 50. لا ميم شوز بور لو برينون غادي يكون varchar اي لو ديرني كولون غتكون هو اج كما قلنا ويكون انتيجر. غنكليكيو على انتيجر وبلاصه هنايا 50 باردون هنا غنديرو 3. اوكي، دابا علينا الا نكليكي على enregistrer et tout simplement تلاحظوا هنايا la table personne a été ajoutée avec succès. alors pour نديرو هادوك اللي درنا قبيله. باغ اكزومبل الاي دي غيكون هو 1، لو نون غيكون هو ابراهيم، لو برينون غيكون هو محمد، لاج 30 ans. بالنسبه لو دوزيام ولا لا دوزيام بيرسون قلنا نديرو هنايا 2، هنا نديرو حمداوي et le prénom نديرو كمال باردون. لاج كنا درنا 32 ans. اوكي، اذا سيدنا كما تشوفوا هذه هي لا ديفيرونس اونتر بي اش بي ماي ادمين اي هيدي اس كيو ال. تلاحظوا معايا بان الهيدي اس كيو ال عنده واحد الانترفاس كونفيفيال، انترفاس اللي تسهل علينا بزاف المانيبيولاسيون ديال لي دوني ولا التعامل مع لي باز دو دوني. دونك طبقوا هادشي اللي درنا دابا وحاولوا تاجوتيو بليزيور بيرسون هنايا. دونك ندوزو دابا للدرس الثالث اللي غادي نتكلموا فيه على كيفاش يمكننا نريكوبيريو لي زانفورماسيون دوبوي اون باز دو دوني فيا اون روكات سيليكت. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم.